السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بيان. مرحبا بكم في محلات المطبخ التركي. توجور نذكركم خدمة التوصيل متوفرة ل 48 ولاية. كيف تتم خدمة التوصيل؟ تبعثوا واش راكم باغيين في الفايبر ولا واتساب يجاوبوكم عادي. مرحبا بكم بار نيميرو تليفون 06 58 30 31 63. تبعثوا عبر رقم الهاتف 06 58 30 31 63 فايبر ولا واتساب يجاوبوكم. فيما يخص خدمة توصيل ولاية شلف توصلكم إلى باب المنزل، والدفع يكون عند استلام المنتوج. مرحبا بكم. نبداو لكم بسم الله. السيرفيس كوفي متوفرين عندنا. هذا الموديل شباب بزاف، فيه كوفي اولي، كوفي نوار، كوفي ويز ميلك، كوفي. هذا موديل شباب داير 550 ألف. ها هو الموديل. هذا البلاطو الموين داير 275. شوف في البلاطو الموين شحال داير هذاك. السيرفيس تاع قهوة 550. ها هو قهوة حليب 310 310 310 بلاطو. هذا موين كبير يرفدكم بيان. لي تيرمو 298 للزوج، قهوة حليب 298. توجور تيرمو الزاج تاعهم المون، هذو في الروز، الزاج تاعهم جاي روز المون. ها هو الموديل. السوكات اتي خولا صاي. كاين هذا الموديل داير 680 ألف. هذا الموديل فين كان ما شاء الله عليه الطلب، ديجا مابقاش فيه، باقي فيه واحد دو سيرفيس ولا مابقاش فيه تباع ما شاء الله 680. ها هو. كاينه السكريه تاعو، هذه السكريه دير 105 105000. البلاطو 345 345، سيرفيس 680، والتيرمو 920 للزوج. كاين دي موديل منشر كما تحبوا نتوما. عندنا هذا الموديل داير 450 450 ألف. هذا الموديل قهوة حليب، موديل شباب بزاف. البلاطو داير 410 380 ألف. البلاطو 380 380. مرحبا بكم. كاين كذلك عندنا هذا الموديل غالي بزاف بصح شباب، غالي سي فري غالي، مي هو الموديل هذا شباب بزاف وهو غالي. الله غالب ماشي من عندنا. داير 1,020,000. باقي فيه السيرفيس التالي الاخير 1,020,000 ألف. ها هو باقي هذا التالي. كاين البلاطو 448. البلاطو 448 ألف. هذا كبير كل بلاطو 448 448 راه ناقص. هذا البلاطو ديجا. كاين التيرمو هادو 825 825. كاين هذا السيرفيس الفار. قال شو البري تاعو شحال داير؟ هذا كيف ما كان عندي ديك تحت عندي ديك عندي ديك. هذا السيرفيس 590 ألف. 590. التيرموات 320 ألف للزوج، 320. ها هما الموديل. بلاطو 310. بدي شوف دي هذا المرة مش بان يحشو مقلوب. ها هو الموديل. ها هو كما كتشوفوا فيه. تيرمو 320، السيرفيس 590 هكا، والبلا 310,000. حطي في الضوء خفيف يضحك. كاين هذا السيرفيس بزاف سقساوني عليه بزاف بزاف بزاف. شوفوا السيرفيس هذا كيفاش يتباع. تجي 3 بياس. 3 بياس فيها السكريه بورت سكر، ها هي. فيها بورت كوير، ها هي حامله الملاعق. فيها بورت سيرفيت تاع المشاور دايره 270 في 3. كاين هذا السيرفيس تاع كوفي نوار، ها هو داير 380 380 جوج 6 في لابواط بالباصان. لي تيرمو هادو بالحبه 140 ألف. البلاطو هذا داير 170 كبير. وكاين سيرفيس كيما هو هكا يجي بالبريق كلش داير 1,250 كومبلي. 1,250 هكا كومبلي. كاين كذلك هذا السيرفيس هكا. خوله هاك شوفي لي بري تاع شحال داير بخاف. شوفي لي نقول لك التيكي تاعو شحال. كاين هذا السيرفيس فين شباب بزاف. لي بري داك نشوفو لكم شحال داير ما على باليش. شحال سي بري تاع قلت خوله خرجي لي. هذا الموديل شباب بزاف. ها هو ما شاء الله بلون بالدوري. البلاطو 310,000. هذا تمشي تبع لا سيري 593 بالحبه 310,000. هذا السيرفيس داك نكون لي بري تاعو. هذا داير 1,255. ايه خلينا نشوف في البريق في البريق ومن نايف 1,255. اوكي 255. هذا كومبلي. ها هو الموديل. ايه في معك باصه كبار. هذا ديال 885 885. هذا 880. واش تاعو هذاك؟
هذا ديال 885. هذا 925 كومبلي. 528 500. ايه مليح. ايه عبد الرزاق 895. هي صح. هذا 528. هذا رابيري شباب 528. ها موديل ما شاء الله 528 رابيري تاعو شباب. هذا 528. هذا الموديل شباب. ها هو كومبلي. هاي كانت في سوبر سيفري. كاين هذا 925 كومبلي. البلاط 130 شحال كبير. ماهوش فيه لو بري. ليسونسيال بلا ديالو 300 حاجه 310 ولا 358. 358 سمحوا لي 358 بلاطو والسيرفيس 925. كاين هذا فاني ما شاء الله شباب بزاف. هذا الموديل خرج الله يبارك 525 داير 525 525. والمليحه فيه كاين دي تيرمو كيما هو ها 625 لزوج قهوه حليب 625 دي تيرمو. ماشي وي سون راه هو موديل زوج. كاين هذا الموديل الحمد لله يعطيكم الله الصحه ديال 1,225. هذا مامو ديال 885 885 885. هذا كومبلي سيرفيس بلا طباصه وبالطباصه 1,200,000. هذا دوز. كاين بلاطو 170 نورمالمون. هذوما لي سيرفيس كوفي اللي ما عندهم. كاين هذا في لابوت كومبلي 820 كومبلي. هذا شباب هذا وريتكم تاع دوز. هذا ديال مامو 450. كاين هذا فاني كذلك ديال 500 وحاجه. هذا تاع 530. هذا 625. هذا 570 575. هذا تاع دوز اللي وريتوهم سي بون. كاين هادو السامبل 210 180 210. كاين عندنا دي موديل كيما هذا وريناه لهم شي شحال البري تاع هذا شوف يبا. كاين هذا الموديل فاني ما شاء الله 1,350,000 كومبلي. فيه 6 قهوه حليب بطباصاهم. فيه 6 قهوه كحله بطباصاهم. فيه البريق تاع قهوه كحله وفيه تاع الحليب وفيه السكريه وفيه ستيريزاسيات موان وفيه واحد كبير. صافي تحطوا لا كونتيتي في الكبير سواء باتيسيري سواء كاطو سواء ديسير وتقسموا في الصغار. 1,350,000 والبلان 358. نورمالمون راكم شفتوا دي موديل رانا بريزونتينا لكم اليوم. نقول لكم كاين هذا الموديل كما لكم سمحوا لي 520. هذا 520. هذا 570. كاين هذا 470. هذو لي موديل. السلام عليكم. انا عاود رجعنا معكم دوك نروحو لكم لي بري تاع لي بونبونيير لي سكريي 3 بياس بورت سيرفيات يتفو ندوكم بسم الله بلي ديتاي. هذا الموديل ديال 50,000 3 بياس فيه بورت كبير موديل جديد. هذا كان عندنا نعاود دخل 50,000 3 بورت كبير بورت سيرفيات بورت سيكر 3 قطع ب 50,000. هذا كذلك 50,000 3 قطع كما راكم تشوفوا ها هما. عندنا هذه ديروا فيها كونفيتور معجون عسل ديروا فيها سكر حجره سكر بودر كما تحبوا انتم تستعملوها. تحبوا تستعملوها سكريه وحده تستعملوها وحده عادي هكا. تحبوا تستعملوها دو ايطاج تقرعوا هذه وتستعملوا هذه هكا كما تبغوا نتوما. ما نديروا الشوكولا لي بونبون ديروا فيها كما تبغوا نتوما. موديل عادي ديال 140,000 كيما راهم 140,000. ها هو موديل ما شاء الله 3 بياس. كذلك كاين هذا الموديل شحال راكا 25. هذا الموديل ديال 25,000 شباب بزاف. ها هو سامبل زغد عليه شويه موديل شباب بزاف ديال 25,000 مرحبا بكم. كذلك كاين هذا بورت سيرفيا ديالها 20,000 20,000 بورت بابي مشوار 20,000. ها هو الموديل. كاين السكريه هذه جايه سامبل وشابه دايره 15,000. ها ماريا وريهم ها هو الموديل ما شاء الله شباب سليمه. كاين هذا الموديل ديال 45,000 جاي ترونسبارون تاع لي شوكولا تاع لي بونبون موديل شباب بزاف. ديري الكاغول تاعك 45,000 موديل ما شاء الله شباب ترونسبارون. كاين هكا كيما هو جاي في الدوري داير 70,000 70,000. هذا الموديل ما شاء الله شباب بزاف. فيه هكا بالنوار فيه بالفير فيه لي كولار يختلفوا صافي داير 70,000 موديل شباب بزاف. نذكركم 45 وهذا 70. كاينه هذه الكبيره كذلك ما شاء الله فوق لا صاله مونجي ولا طابليت باس تجي شابه بزاف دايره 90,000 90. ها هو الموديل دوزيام 90. هكا لو بي تاعها كيف هذه شحال 60,000 ماريا هذه 60,000 هذا لو موديل. ها هو ما شاء الله شباب بزاف سامبلي شباب مرحبا بكم. هذه تاع الوزه شحال راكا 25,000 25,000 25,000 هذا لو موديل. ها هو كما راكم تشوفوا فيه. كذلك كاين هذا الموديل هكا بالدوري لو بري تاعو راكم شفتوه
شحال 90000 كبيره هذه 90. كاينه هذه 135 كاينه تاع 62. عندنا هذا الموديل 35000 هذا لو موديل 35. كاين هذا داير 40000 صالات فروي ديروا فيه لا كريم ديروا فيه لي فروي كيما تبغوا ديروا فيه نتوما ديروا فيه لي بونبون. كاينه هذه كذلك البري تاع شحال دايره 68 68000 موديل ما شاء الله. شوف هذاك البوبي ها هي 68 موديل ما شاء الله شباب بزاف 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 68000 اكسيو 68 اوكي ها هو. كذلك كاينه هذه ديال 38 اللي وريتها لكم ديجا 38. كاينه هذه البونبونيير كومبيان سا شحال سليمان هذه شحال دايره 62 هذه 62000 قلت 62 62 با 62 62000 62 مرحبا بكم. كذلك كاين هذا الموديل هكا غادي نفتح لك هاي يلفو كوم سا. كاينه هذه الصغيره 35 35 موديل شباب. كاين كذلك هذا الموديل هكا ثاني ما شاء الله لو بري تاعو 30 هذا شحال 55000 55. كاينه هذه هكا لو بري تاعها شحال كبيره 25 شحال 28 28000 كبيره 120000 موديل ما شاء الله. كاينه هكا صغيره مو 15000 هكا مريض 15000 هذا الموديل ها هو. ماريا شكون ديك الاخرى كاين هذا الموديل هكا 15000 15000 15000 هذا الموديل. كاين هذا الموديل هكا كاين هذا شحال هكا هذا 20000 باسكو فيه الدوري هذا ماهوش كيما الموديل سامبل فيه الدوري هذا الموديل داير 20000 نورمالمون هذو هما لي موديل. كاين هذا الموديل هكا 45 ديروا هكا شحال هذا 45 45000 هذا الموديل ها هو جاي سامبل وشباب. كاين ها هو نفسه هذا تاع 68 ورينا لهم ديجا لا لا راه 160000 68 هذا الموديل انا تمسحهاش ماريا. كاين هذا الموديل 50 هذا الموديل 55. هذا هما لي موديل اللي راهم كاينين. نروحو لكم دوزيام كونتي اي ماركه اللي معايا. كاين هذا الموديل هكا داير 14005 14000 ونص ها هو 14005 موديل شباب بزاف. كاين هذا داير 25000 ها هو الموديل 25000 25. كاين هذا 15000 ماري 15000 15000 15000 موديل شباب والسامبل تاع توت لي جور. كاين هكا هذا الموديل منا لو بري تاعو داير 19500 فيه لي موتيف بزاف. كاين هكا عندكم بزاف لو شوا. نرفدو هذه باغ اكزومبل تحبوا تستعملوا هكا دي كوب دو سالاد دو فروي شابين لا كريم كونفيتور معجون تحبوا تستعملوهم دي سكريي فهمتي كيما تحبوا تستعملوهم نتوما. كاين هذا الموديل 10000 هكا 10000 ها هي السامبل تاع كل يوم تاع مناسبه هكا تاع لي ماسون كيما نقولوا حنايا دايرين 10000 هذا الشباب. كاين كذلك هذا الموديل هكا داير 25000 هكا ماريا 25 هذا شحال 25 هذا الموديل فيه نوار وفيه بلون ها هما كيما راكم تشوفوا. كاين هذا الصغار تاع كونفيتور تاع معجون هريسه صالاد فروي صغار بزاف دايرين 10000 سامبل وصغار 10000 10000. كاين هكا شويه عليهم دايرين 12000 12000. كاين هكا كبار شويه دايرين 15000 حاجه كبيره. كاين هذا السامبل طباسه 5000 هكا 5000 ها هو هذا 10000. كاين هذا ثاني شباب ما شاء الله داير 10000 زاج تاعو ماشي معاود. كاين هكا 10000 فوالا 420000 كومبلي سيرفيس كومبلي 420 ماريا كومبلي 420000. هذا الموديل هكا داير 10000 هذا الموديل اوف ناس اللي ما ولاش لينا شو ولا 10000. كاين هذه هكا شحال داير هكا 6000 7000 هذه. كاين هذا الموديل هكا لو بري تاعو داير 8000 8000 راكم في تيشيرت كما عجبنيتو. كاين هذا الموديل هكا راه فيه شابه تاع تمر فيها عرجون هكا كاطو مكسرات دايره لو بري تاعها 35000 موديل شباب بزاف 35000. كاين هذا هكا داير 10000 كونفيتور صالاد دو فروي لا كريم معجون كاوكاو كيما تبغوا ديروا فيه نتوما. كاين هذا الموديل هكا 7000 ونص 6000 فوالا
شباب بزاف. كاين هكا هادو الصغار بغيتو نحطو فيها كنقولو شويه لوز، شويه كاوكاو، شويه هريسه، شويه كوتشوب، تحطي فيها شويه كونفيتور، شويه معجون، شويه ميل، هكا هوني دايره 10 10000. كاين هكا هذه تاع لاصاي كذلك 10 10000. كاين هذا الموديل هكا دايرين 10000 هذو. ماريا شوف هذا الموديل هكا 10000. كاين هكا تاع الاجاصه وكاين تاع التفاحه 10000. هكا شحال 6 ب 58. هذا موديل كريستال ما شاء الله. كاين هذا 35 سالاد دو فروي ديرو فيها هكا لي فروي ديرو فيه لي كاطو صالح مع السنين 35 هكا 30000. 30000 هذا الموديل ماريا هكا 30000 هذا الموديل ها هو ما شاء الله شباب. كاين هذا السامبل هكا ديال دي 35 للربعه 35000 هما للربعه هكا 55 هكا 35. كاين هذا السامبل وهذو 40. الى هنا نقول لكم السلام عليكم.